ولي ولي ولي، شو هاد؟ معلمي ما عم نلحق رسائل، كلهم عم يحكوا عنك. بنات البلد كلهم جنوا من الصبح ومتعاطفين معك كمان. كل هذا الحكي ما بصدقه. إيه، شوف بعينك. ورجيني لشوف. كله عادي. وهي عادي. شو هاد؟ شو في معلم؟ اللي بالصورة هي فتون؟ وكمان مع مراد؟ بس دقيقة هنادي خانم، بعدي هيك. أوه. لك شو عم بيعملوا هدول الاثنين مع بعض؟ لك شو عم بيعمل هذا مع البنت؟ وينهم هدول؟ جديدة هي الصورة، خد شوف امتى منزلينها. معلمي الوقت مبين من 5 دقايق بس. هات عماد ورجيني. اعطيني اعطيني، بدي اشوف شغلة. هاتي. هالتافه اخذ البنت لعند المحامي تبعه، اخذ على المحامي تبعه. لف لف لشوف، خدني على بيبك اوام بسرعة. اهدى شوي، ما فينا نروح هلا على بيبك. شو جنيتوا انتو؟ الطريق هنيك كثير زحمة وخط البحر يلا روح محل ما قلت لك. معلمي هنادي خانم معها حق، إذا رحت مشي من هون والله بتوصل قبلنا. مزبوط، صف لي على اليمين، صف على اليمين فورا لشوف. يلا. لا ما رح تنزل من السيارة، بلا حكي فاضي. شو ناوي تعملنا فضيحة؟ لك قلت لك صف على اليمين فورا، يلا بدي انزل. لا لا اصحى، خلصتي افتح الباب. شو صار له هذا فجأة؟ جان؟ Kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam.